عليكم السلام أحبتي، أهلا وسهلا بكم في برنامجكم لحظات قرآنية، وهذه الحلقة رقم 854. وبرضو لازلنا في موضوع المساكين، لأن مهمتنا أن نحذر من ثورة المساكين أو من ثورة الجياع. فهذه الحلقة تتحدث عن الإهلاك الذي يرتبط بوجود طبقات مترفة آه، تدمر المجتمع وتدمر نفسها. الله سبحانه وتعالى قال: وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا متر فيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا. يعني حتى بعد الآية 16 بعد كده ربنا سبحانه وتعالى أشار إلى تطبيق هذا القانون من عهد نوح. قال: وكم هلكنا من القرون من بعد نوح وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا. و ناس كتير بقى يعني كانوا بعتوا لي يقولوا لي: واذا ردنا هناك لقرة امرنا مترفيها، يعني اذا ربنا اللي بيامر المترفين. وانا رديت على كده في مقالة. يعني في حاجة في القرآن الكريم اسمها الإيجاز بالحذف. يعني واسأل القرية التي كنا فيها، مش القرية، واسأل أهل القرية التي كنا فيها. يعني وجنى الجنتين دان أي قريب، يعني وجنى الجنتين شخص قريب. ففي حاجة اسمها الإيجاز بالحذف، إيجاز بحذف الفاعل، إيجاز بحذف المفعول، إلى آخره. فهنا بقى وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا مترفيها، يعني أمرنا مترفيها بالعدل. آه، نبتدي آه، يعني ندخل في تدبر في هذه الآية، لأنها طبعا هي آية الساعة، يعني آية هذا العصر بالنسبة لبلاد المحمدين. أقول هذا يعني وأنا يعني وقلبي على المستضعفين في مصر وفي غيرها. نحن ننتمي للمستضعفين وندافع عنهم، وبرضه يعني نخشى على المترفين، ومن هنا نحذر ونعظ. يقول سبحانه وتعالى: وإذا أردنا أن نهلك قرية. إرادة الله جل وعلا هنا تالية لإرادة البشر وأفعالهم إن خير وشر. المترفون إذا تربوا على الظلم واعتبروا ثروة الأمة حقا لهم، لذا يرفضون الأمر بالإصلاح فيحل الهلاك. أي أرادوا الفسوق رفضا للإصلاح، فأراد الله جل وعلا لهم عقوبة الإهلاك. ونتقب بقى هنا مع العناصر الثلاثة: الأمر بالإصلاح اللي أمرنا مترفيها، ورفض المترفين لذلك الأمر ففسقوا فيها، وبعدين الهلاك والتدمير فحق عليها القول فدمرناها تدميرا. الآية يعني فيها ثلاث عناصر: أمر المترفين بالإصلاح، رفض المترفين لذلك الإصلاح، وبين ما يعقب ذلك من تدمير وإهلاك. أول حاجة أمرنا مترفيها يعني أمرناهم بالإصلاح، وده في قوله سبحانه وتعالى: وما أهلكنا من قرية إلا لها منذرون ذكرى وما كنا ظالمين. ده سورة الشعراء 208 و 209. يعني ما فيش قرية أهلكت إلا كان فيها منذرون. ينذرون بإيه؟ يعني ينذرونهم بما يعني بسوء أفعالهم. أنتم مترفون، لابد من الإصلاح، لابد من رعاية الفقراء والمساكين إلى آخره، فيرفضون هذا. الذي يتولى النصح والوعظ أناس مثلنا. ربنا سبحانه وتعالى يقول يعني تعقيبا على إهلاك الأمم السابقة، يقول: فلولا كان من القرون من قبلكم أولو بقية ينهون عن الفساد في الأرض إلا قليلا ممن أنجينا منهم واتبع الذين ظلموا ما أترفوا فيه وكانوا مجرمين. الآية 116 من سورة هود. يعني لو كان في بقية من الناس المحترمة الذين يعظون ويسمع كلامهم، في هذه الحالة كانت يعني ربنا سبحانه وتعالى كان سينجي هذه القرية من الإهلاك. لكن الذي حدث أن كلام الوعاظ بالإصلاح ذهب هباء، فترتب عليه الإهلاك. ومن هنا نحن نعظ ولا نمل من الوعظ. لا بد من إصلاح حقيقي، وإلا بقى سيحدث التدمير للمجتمع. ده العنصر الأول، يعني أمرنا مترفيها. العنصر الثاني ففسقوا فيه، يعني العكس خالص. يعني هم لم يكتفوا يعني
يعني لم يطيعوا الأوامر بالإصلاح. لا، ده هم تطرفوا إلى أنهم عاقبوا المصلحين. وده سبب، يعني احنا جينا هنا امريكا ليه؟ ما جينا اننا يعني بح صوتنا ودخلنا السجن الى اخره، ولا يزال اهل القران تحت ضغط وارهاب هناك، واي واحد بيتكلم في الحقوق في مصر بيوضع في السجن، وهناك بقى يعني اختفاء قسري وقتل خارج القانون. اذا هنا بقى مش موضوع رفض الاصلاح فقط، لا، ده الرد على الاصلاح بالفسق اللي هو ما يحدث الان. وربنا سبحانه وتعالى ذكر آه المنتاليتي او العقليه بتاعت المترفين في قاعده، ان هم دايما بيرفضوا دعوه الانبياء والرسل والمنذرين من البشر الذين يسيرون على سنه الرسل في الدعوه الى الحق. المترفون اعتادوا تكذيب الرسالات السماويه. يقول سبحانه وتعالى: وما ارسلنا في قريه من نذير الا قال مترفوها ان بما ارسلتم به كافرون. والمترفون يتمسكون بما وجدنا عليه اباءنا. هم في عصرنا بقى، وهم الاتباع بتوعهم والكهنوت اللي ماشي وراهم والعيال اللي بيسقفوا لهم، يقول لك دي ثوابت. المترفون يتمسكون بالثوابت التي وجدوا عليها آباءهم، لأن هذه الثوابت نما فيها وضعهم الاجتماعي الظالم، وأصبحوا بهذه الثوابت بقى هم اللي الفئة التي تتحكم، وبيسموا نفسهم الأسياد، ويقول لك الجهات السيادية. طب أنتم أسياد على مين؟ على الناس. طبعا هم الذين يملكون الثروة والسلطة وأصبحوا أسيادا، وبقية الناس عبيد. ربنا سبحانه وتعالى لم يعني قال يعني وكذلك ما أرسلنا من قبلك في قرية من نذير إلا قال مترفوها إن وجدنا آباءنا على أمة وإنا على آثارهم مقتدون. يعني دي بقى قاعدة عامة، أن المترفين في أي قرية يعني معناها دولة أو مجتمع، ربنا يعني يبعت لهم نذير. النذير ده قد يكون رسولا، وممكن واحد بقى يتطوع يكون هو نذير، وده طبعا يشمل كل واحد يقول بالإصلاح. تلاقي المترفين يقول لك لا، احنا عندنا سيستم، احنا عندنا نظام، احنا وجدنا آباءنا على أمة وأجمعت على ذلك الأمة، ولكن الأمة أجمعت على إن اللي قالوا فلان واللي قالوا فلان، يعني هذا ما وجدنا عليه آباءنا. فده كلام المترفين، لأن يعني تكون لهم بهذه الثقافة يعني وضع خاص في المجتمع، أصبحوا فيه أسيادة، بالتالي يلجؤون إلى تبريرات دينية لبقائهم. وطبعا هم موجود معهم يعني أصحاب الكهنوت، وتلاقي أصحاب الكهنوت هم الذين يدافعون عنهم بالدين، ليس دين الله الحق جل وعلا، ولكن ضد دين الله الحق جل وعلا. بعد كده بقى يحصل التدمير والإهلاك. لما واحد فقير يتعرض للعذاب أو يتعرض لكذا، يعني إحساسه هو عايش في عذاب طبيعي، فالإحساس بتاعه بالعذاب بيختلف عن إحساس الولد المترف أو الناس المترفة، الناس اللي هم هاي. الناس اللي هم هاي بقى لو جاعت تبقى مصيبة. طب تخيل بقى لما يحدث به الإهلاك وهو راجل ناعم ومترف ومية مية ما بتعبش. هنا بقى هيصرخ. لا، ده مش هيصرخ، هيجعر، أو بالتعبير القرآني يجأر. يقول سبحانه وتعالى: حتى إذا أخذنا مترفيهم بالعذاب إذا هم يجأرون. ده المؤمنون الآية 64. وبعدين يقال لهم: لا تجأروا اليوم إنكم منا لا تنصرون. ربنا سبحانه وتعالى يتحدث بقى عنهم هم بيجروا. يعني واحد مع عربية مرسيدس بقى عند الإهلاك عندما تقوم ثورة الجياع، وثورة الجياع بقى لا تبقي ولا تذر، لأن هي بقى يعني بقى ثورة الجياع حصلت في الثورة الفرنسية في الأول، واختل النظام
الجيلاتين أو المقصلة اتعملت بقى تقطع رقاب الناس إلى آخره. كان في كياس، كان في فساد، كان في فوضى، كان في مصايب. تخيل بقى لو ده حدث في مصر، استغفر الله العظيم، نرجو أن لا يحدث. هتلاقي بقى الجماعة المترفين كل واحد بقى يركب الطيارة، يركب كذا، يجري. لكن هيروح فين؟ ربنا يقول: وكم قصرنا من قرية كانت ظالمة وأنشأنا بعدها قوما آخرين فلما أحسوا بأسنا إذا هم منها يركضون. لا تركضوا وارجعوا إلى ما أترفتم فيه ومساكنكم لعلكم تسألون. يا أخي لا، ما تجريش، ارجع لأنه طبعا من ضمن الحاجات ان هو كان عايش في قصور. لما تتدمر القرية او يتدمر المجتمع بيبقى منها يبقى يعني قصر مشيد وبئر معطلة. القصر المشيد بيعبر بقى عن المترفين، وبعدين مفيش في حد واستعصى على التدمير. وفي بئر معطلة اللي هي المرافق التي يشربوا منها ويعيشوا عليها الفقراء والمساكين، كان صاحب القبر كان بيعطلها. وهذا ما يحدث في مصر. يعني تلاقي في مصر الأماكن أو المساكن العشوائية ليست فيها مرافق، وتلاقي كل المرافق رايحة للساحل الشمالي ورايحة إلى المدن اللي موجودة جديد اللي بتعبر عن المترفين، يعني سواء مدن هنا أو هنا أو هناك. تلاقي في جوع مائي في مصر، لكن هذا لا يمنع أن تكون هناك حمامات سباحة من المياه العذبة في كذا. بتلاقي ناس تعيش في الشوارع وفي المقابر، وناس تسكن أو عندها يخوت وعندها كذا وعندها كذا. ده كله سيدمر إذا لم يقم إصلاح سريع. أهلا وسهلا بكم أحبتي في برنامجكم لحظات قرآنية وفي قناة أهل القرآن موقع أهل القرآن. لا تنسوا المشاركة بشير ولايك، وعليكم السلام.